جزت على مرحله، جيت للمولوديه كما قال مصطفى، après la première، la troisième année تاعك لما فزت بالبطولة مباشرة انتقلت الى الخارج ولعبت في اوروبا. هل تعتقد بانه اللاعب هذا ما لازمش يطول في البطولة الجزائرية اذا حب يطور مستواه، كما راح دوك فرحات كما كذا، ولا حبيت تعاود ترجع لي للتجربه تاعك انت كلاعب لما اصبحت مشهور؟ كنت تلعب في باب الزوار ومن بعد خميس خشنه، ومن بعد جيت لقيت روحك في مولوديه الجزائر، الاف الجماهير يغنيوا يا صايفي. انا نظن باللي à un moment donné تحس هذيك تدبدب شويه، non؟ هذه داخله من بعد، يقول لك في حياتك الشخصيه، في حياتك خارج الميدان، هذه هي المهمه. حتى ولو تكون تعرف تلعب كره القدم، حتى ولو تكون انت النجم في الفريق، حتى ولو تكون تما تصنع كل شيء، بصح الامور ولا l'entourage تاعك اللي خارج كره القدم مهم جدا. هذا لاعب على ما اظن حتى في تصريحاته ما شاء الله تسمى يحشم عاقل والدنيا، يبقى على نفس المسيره، ما يغيرش امور اللي واضحه. يلعب كره قدم، يعني يبقى دائما في الاحتراف. فكاين امور اللي لازم تبعها باش توصل. هو لازم يكون تفكيره ولا l'objectif تاعو، الاهداف تاعو هو يعني تقريبا سنة ولا سنتين تفكيره يخرج للخارج، لان عنده الامكانيات، ولكن الامكانيات تمر يعني نقدر نقولوا برفع مستواه من المباراة الاخرى. يعني الامكانيات موجودة ولكن l'entourage مهم، يعني الاصدقاء، العائله، احبابه، هذه هي المهمة في يعني من اليوم، اسمح لي، من اليوم الغدوه تقدر يعني تتغير الامور، تطلع لك راسك، تكون صغير تقول ايا معليش، ايا معليش، هذيك تاع ايا معليش الاولى، deuxième، troisième، تلقى روحك في جهة وين حتى ال football على بالك باش تبقى في نفس المستوى ونفس الاستقرار لمدة طويلة لازم لك مجهودات، لازم لك كما يقول لك تكمل تدريبات، تعطي الراحة للجسم تاعك، تعرف واش تاكل، وقتاش ترقد، تعرف يعني مع من تسير، تعرف هذه الامور على ما اظن. علي بن شيخ تكلم على امر مهم، تكلم على المدرب، قال لك المدرب حتى المدرب عنده دور. est-ce que انت في هذاك الوقت، تكلمنا déjà علي بن شيخ لما كنت انت لاعب عنده في بداية مشوارك مع المولوديه، بعد هذا عبد الحميد كرمالي ايضا ربي يرحمه كان المدرب تاعك ايضا في المولوديه. وش يقدر المدرب يقدر يعطيك من اجل باش، خاصة لما يكون اسم كبير كما عبد الحميد كرمالي ولا كما كان علي بن شيخ اللي كان هو من قبل مدلل تاع انصار المولوديه، est-ce que c'est important المدرب واش يعطيك؟ شوف، المدربين كل واحد تاخذ من عنده، حتى ولو اللي بالك ما كنتش تفاهم معه تاخذ من عنده اشياء. كل مدرب يعطيك نصيحة داخل ارضية الملعب، في الملعب عفوا، في تمركز تاعك ولا خارج ارضية الملعب. يعني كاين مدربين للحوار معاهم يعطيك بنصيحة ولا اثنين ولا تقوم، يعني يكون الحوار يمر معك يعطيك نصيحه. لو انت تبقى مع المدرب عندك علاقة جيدة وتسمع له تقدر تمشي بعيد. واش رفدت انت على علي بن شيخ مثلا؟ لا، نعطيك لا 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 لا، تكلمت عليه، نعطيك un exemple. عام اللي كان المدرب تاعي كانت وقت من الاوقات كان عندي ال pied droit، الرجل اليمنى افضل من الرجل اليسرى. باليمنى ندير بها كلش، تسونطي، تدريب. بال gauche وليت كي نكون نلعب معاه يحطني à gauche، يخلص l'entraînement يجيب لي واحد من 20 مانو يعطي لي توشيها ب la droite، عاود لازم la droite، يقول لي اليمنى ما تستعملهاش. عاود à force à force تما كل يوم في التدريبات ولات اليسرى. اش كيعطيك نصائح خارج كره القدم؟ خاصة يعطيك تسمى، خاصة يقول لك في الجانب هذاك تاع كمل l'entraînement روح ريح، نسحقوك المباراة الجاية، نحبك تكون en forme physiquement parce que techniquement ما نسحقكش في هذوك الامور، نسحقك في امور اخرى. كي تكون بدنيا حاضر، techniquement عندك تعمل وسحب. par exemple كرمالي الله يرحمه، كاين امور اللي الاولاد كنا احنا صغار يهضر معنا plus. كنت انا دوب اللي كنا شباب، دائما كي ندخلوا par exemple غرفة الملابس لازم نستنى ميراغا، à l'époque اللي كانوا بن علي. بن علي، les anciens علينا، يدخلوا هما الاولين ومن بعد قلنا malgré انتوما خير منهم بالك في امور واحدة اخرى، ولكن تبقاو toujours دائما حتى ولو انتوما اللي كاين امور تحت. voilà، علمنا الاحترام هذا. على بالك امور هذه تتعلمهم. صح الوقت تبدل، في وقتنا من قبل. وقت علي بن شيخ، وقتكم. الوقت هذا تبدل، الوقت هذا كاين امور اخرى. على بالك ما تحس تلقى روحك رايح للطريق ماشي طريقك. ماشي طريقك. علاش قلنا الوقت تبدل؟ رانا في عالم بكري ما كانش الانترنت وكانت الامور هذو les réseaux sociaux، كاين امور اخرى. على بالك ببساطة بحاجة صغيرة تلقى روحك منا لا. علاش كاين لاعبين كبار اللي كنا قادرين كنا ننتظروا منهم جديد، كنا ننتظروا منهم الكثير، شفناهم عام عامين ومن بعد طفى. تفضل علي.